عاش الشباب. ما شاء الله ما شاء الله، وصلوا الرياجين. ابو بعين منها. هو لو نساء ولا شيء ولا يساعد. ان شاء الله ان شاء الله. ديوان ايضا دين. الله يخالجهم الله يخالجهم. لا اله الا الله لا اله الا الله لا اله الا الله. لا حول ولا قوة الا بالله. عاد الرجال عاد ما طلعش. لا حول ولا قوة الا بالله. حي حي. الفجي الفجي راح الفجي الفجي الفجي. بسم الله بسم الله بسم الله. جيت انت. ها بسم الله ما شاء الله الفجي راح. يا رجل حتى لو يسبح وين يسبح هذا؟ لا حول ولا قوة الا بالله لا حول ولا قوة الا بالله. طيب السيارة تزحف بتروح السيارة عليه. السيارة راح تزحف. يا رحمتي لا. يا سبحان الله يا سبحان الله. يا سبحان الله يا سبحان الله يا سبحان الله. اللهم صل على محمد وآل محمد. الساعة بالثنتين إلا 10 الظهر في الحدود العراقية طريبيل. اللهم صل على محمد وآل محمد. الساعة بالثنتين الظهر ساعة بالثنتين الظهر. شوف الدنيا شلون صارت. ساعة بالثنتين الظهر. سبحانك ربي. الدنيا شلون صارت. لا اله الا الله. سبحان الله سبحان الله. شوف الدنيا شلون صارت. لا اله الا الله. عبده تعال قدام البيت تعال. سبحانك ربي. لا اله الا الله. صل على النبي صل على النبي. يا افضل الصلاة والسلام. لا اله الا الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تاريخ اليوم 1440 2/3 2 ربيع الأول. ما شاء الله تبارك الله. سد الحيسية الآن الساعة 8:15. ما شاء الله تبارك الله. تصوير أبو عبد الله الكبيري. يا جماعة مهيبة مهيبة السحابة. روعة روعة ما شاء الله. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.